ميرسي كثير شباب. الفنانة الكبيرة سعاد كريم، أهلا وسهلا فيك على موقع Music Nation. أهلا أهلا. بداية بنبارك لك بالتكريم، اليوم لبنان هو اللي تكرم بتكريمك. تسلم تسلم، الله يخليكم كلكم ويخلي لنا شعب اللبناني يلي بلا ما بنسوى شيء. شو بيعني لك اليوم هالتكريم تحديدا من لجنة رواد الشرق؟ بيعني لي فرح، كل يلي قدمته لقيته هلا بفرح الناس وبوجودهم معي. كثير فرحانة كثير فرحانة، الدنيا كلها مش سايعتني. بعد هالمسيرة الطويلة شو بعدك بتتمني وبتحلمي؟ بتمنى حتى الله يروق هالبلد ونرجع نشتغل ونكون مثل ما كنا، أو جيل جديد يشتغل مثل ما كنا نشتغل. هلا اليوم شفنا لك روبورتاج عن حضرتك، عن مسيرتك الطويلة، أنت عم تحضر هالروبورتاج شو الأشياء اللي اجت على بالك؟ شو تذكرت؟ تذكرت الماضي وتذكرت أيام الحلوة وأيام التعاسة وأيام الشقة وأيام السعادة، تذكرت كل شيء وتذكرت رفقاتي الله يرحمهم. حضرتك تعاملتي مع نجيب الريحاني ومع يوسف وهبي ومع دريد لحام ومع كل هالكبار. إيه كثير إلي أعمال قديمة كثير ومع الكل، مع الكل إلي، وعاملة أفلام معهم، عاملة 55 فيلم. ولحتى لأبوك أمينة رزق لبنان. إيه نعم، من أول حلقة بشلت فيها صارت تصيح الجمهور أمينة رزق أمينة رزق، صرت أبكي أنا. استاذ ابيل للصحافة قلت له ليش شو؟ قال لي افتخري امينه رزق إلها سنين وانت من اول حفلة صرتي امينه رزق. نعم. بعد في شي دور بتحلمي فيه تقدميه ولا قدمتي كل الادوار خلال مسيرتك؟ بحلم ان بلادي تصير منيحة لبنان، واعمل شي حفلة تكريم لنجاح لبنان وسعادته ويضوي على الدنيا كلها. لبنان مضوي بوجودك ست سعاد. ان شاء الله ان شاء الله إن شاء الله، الله يحمي لنا لبنان يا ربي دخلك. بطلب من الله هيك يرجع لنا لبنان مثل ما كان، برواق البال والازدهار، ونعيش فرحانين مثل ما كنا عايشين. الله يخلي لنا إياك ويطول بعمرك. تسلم، ميرسي، ممنونة كثير أنا. ميرسي لك.